اللي هو الاسود احمر، ده الزائد وده الناقص. تمام. والاخضر انا حافظ دول طول عمري حافظ دول. الاخضر بوزيتيف، الاصفر نيجاتيف. الاخضر ده زائد وليه تاني الاصفر؟ اصفر نيجاتيف. انا ما اعرفهاش دي صراحه. ده الكود. افرض انت طالع بسلكتين ما فيش غيرهم. لا احنا هنشتغل بمبدأ بقى، معلش ديت حاجة خارجة يعني عن نشتغل مبدأ احنا زي الرياضة يعني. عندنا زمان كنا بناخد رياضة، بس هنقول ايه يعني حاجة شبه كده، غلط على غلط هيبقى صح. صح على غلط هيبقى غلط، صح على صح هيبقى صح. الناس هتفسر كلامنا ده يعني ايه غلط على صح يبقى صح ومش عارف ايه. يعني ايه يعني؟ احنا عندنا في الرياضة خدنا لما تيجي مثلا تضرب زائد في زائد بيدينا زائد، ناقص في ناقص بيبقى زائد، ناقص في ناقص يديك زائد، ناقص في ناقص هيدينا ايه؟ زائد. ناقص في زائد هيدينا ايه؟ ناقص، هيدينا ناقص. فبالتالي احنا ممكن نمشي، مش شرط ان انا الكود، انا عارف ان الكود مثلا الاحمر بوزيتيف الاسود نيجاتيف. فممكن انا اعمل كود لنفسي يعني. ممكن انا ممكن امشي الاسود، خلاص همشي الاسود بوزيتيف. طب عشان كده هقول لك حاجه ثواني، مش بصور. احنا قلنا ان احنا في الرياضه عندنا زمان الزائد في الزائد بزائد والزائد. ايوه انت ممكن تعمل كود لنفسك. فتعمل كود لنفسك. ما انا هقول لك حاجه، هقول لسيادتك حاجه. الاستاذ علي طبعا ده شاطر واستاذ في الشبكات الموبايل، شبكات التليفونات. فكان بيشرح لنا الكابلات تحت التليفونات، وهي كلها صح، بس هو ممكن يكون اخترع كود لنفسه في حته معينه ويمشي صح. تمام. فالتعليقات جات يقول لك لا غلط. تعرف كده يا علي، في ناس كتير كتبت. يعني في ناس كتير كتبت، ناس اعترضت على التكويد نفسه، ورحنا مسحنا الفيديو، راح واحد تاني اعترض. خدت مساحتك يعني مثلا ترتيب، هو الترتيب كان مش فاكره انا والله علي. ترتيب تعال كانت 6 اصفر طبعا. يعني في ناس كده اختلفت، بس احنا كنا مش وخلاص. هو علي مثلا عمل لنا القريه كلها بالكود وحافظينه وكاتبينه، تفرق ايه يعني؟ طالما انت ماشي غلط صح زي ما انت بتقول كده. هي ما تفرقش في حاجه. بس انت مثلا هو متعارف عليه ان اللي هيجي يشتغل بعد منك مثلا هيبص عارف ان عارف ان الاحمر لا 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 انت كده تودي في داهيه. لا انت تودي في مش بصور، انت كده تودي في داهيه. لا انا طول عمري عارف الاحمر ده موجب. ايوه ما بقول اوعى تخليه سالب. المتعارف عليه ان الاحمر بوزيتيف الاسود نيجاتيف. ففرضا اللي اشتغل ده اشتغل ما اشتغلش بالكود ده، لا يبقى بيأذيني وبيأذي اللي ورا. تمام. انت المفروض بقى يعني هو لو عمل كده يعمل ايه بقى؟ يوحد كل كابلاته. يعني يوحد ماشي. يعني احنا عندنا مثلا بتتكلم في لوب فيها 127 نقطه، فجوه مثلا اعمل له مثلا 20 30 نقطه الاحمر موجب. وجه بعد كده عكس مثلا، عكس في السكه، بعد كده عكس قلب بقى الاسود هو الموجب والاحمر هو السالب. طبعا ده هيعمل معاك دروب كبير. لو واحد جاي بيبص مثلا على الشبكه وبيفك حساس مثلا، فبديه ان انا هبص ايه بدون حاجه، هروح جاي مركب الايه، هركب الاحمر هو الموجب والاسود هو السالب، الاقي ان انا عندي فيه حساسات وقعت في السكه. فدي حاجه ممكن يوصل لها، ممكن مشكله اكبر نعمل شورت. فبالتالي احنا نحاول ان احنا نوحد. يعني فرضا ان انت غلطت ومفيش فرصه ان انت ترجع تاني للغرف اللي انت غلطتها دي عشان تعدلها. فبالتالي تحرى الدقه في انك وحد الكود اللي انت ماشي عليه. يعني مشيت اسود موجب خلاص يبقى كمل اسود. لا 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 انا مش معاك في الموضوع ده يا استاذ محمود. قول لي ليه بس. بتيجي حضرتك عند اللوحه. ممكن تيجي عند اللوحه وبتقلب، بدل ما انت مدخل الكابل ده في النقطه البوينت الموجب هتدخله في النقطه السالب، هتعدل معاك في الخط واحد. انما في ناس بتشتغل مثلا يشتغل جزء احمر ويروح جاي قالب، يشتغل جزء اسود ويروح جاي قالب. وبالتالي انا ما بنصحش اي حد يجي يشتغل ورا اي حد، او حتى لو بدايه شغل، ان هو يبص على الوان او اي حاجه، لان انا مش واثق في اللي اشتغل. فبالتالي انت لازم يبقى معاك العده بتاعتك، وحدات القياس الافو، وتقيس عند كل نقطه وتبقى عارف. وكان في قبل كده زمان كانت الناس ما كانتش بتشتغل احنا دلوقتي بتشتغل بكابلات تويستد بير او الترمو اللي هو كابل الجوز. قبل كده كانوا بيشتغلوا بكابلات فرداني. كان ساعات نلاقي معظم الكابلات زمان كان يشتغل ايه، كابلين ابيض وكابلين ازرق، او كابلين ابيض وكابلين اسود، كابلات عاديه. فطبعا انت ما انتش عارف انهي جاي مع ايه ولا فين رايح فين، فكنت بتضطر انك تفك كل النقط اللي عندك وتقيس. نحط مثلا بطاريه ونقيس فولت من اتجاه، ونحط مقاومه ونقيس مقاومه اتجاه تاني عشان نعرف الان والاوت. فاحنا بس بنتكلم في حته ايه، بس يا استاذ محمود الكلام ده مع شغلك انت في الفاير الارم. الكلام ده اسمعني بس. الكلام ده غير مقبول في اي شغل. عارف ليه؟ انت بتقول دي نو بلورتي، يعني اي اتجاه هيشتغل. لا مش شرط. لا معلش. ما اسمعني بس. لا معلش بس اديني ما ينفعش الكلام ده في الالكترونيات. لا ما في حاجه بس مش مساله. الكلام ده ينفع معاك انت. انا بص انا ابصم بالعشره. الكلام ده لا يصلح في شغل الالكترونيات. انا هقول لحضرتك تقول تقلب الاحمر مكان الاسود، مره تقلبه مش عارف ايه. ثواني بس اديني فرصه كده.
احنا مش هنختلف يا باشمهندس. مش اختلاف، لا انا بوضح لحضرتك ليه. لا هقول لحضرتك على حاجه، في ناس اخواتنا اللي بيشتغلوا في الصيانه احنا انا دلوقتي النهارده انا رايح اسس، لما اجي اسس هعمل حاجه مظبوطه من الاول. انا كمهندس واقف ومعايا ناس فنيين بتوعي، انا بديهم كل واحد كده قاعده من بتاعه الحساس واعمل له نموذج ادي ده اللي تشتغل عليه، وانا لسه باسس في الشغل فقدامي فرصه. انما انت راجل جاي بعد مني، لازم انت تشوف، انا مش بقول لك صلح الخطا، لازم انت تتدارك، تبقى عارف مثلا ان ممكن في مشكله دي تبقى كذا. بيواجهنا مشاكل ايه بقى في بعض الاماكن، يعني انا كنا شغالين في فندق. احنا خلينا في النقطه، ما مش عايزين نخش مشاكل. انت بتقول ممكن نقلب الاسلاك ونقلب ونعدل. لا مش ما ينفعش. مش مساله نقلب، احنا بالفرض ان واحد اشتغل، واحد فني اشتغل الاسود كله موجب، مش مقبوله. هي مش مقبوله، بس خلاص فرضا ان حصل، انت رحت مكان، انا ما بكلمكش عليا انا كشخص، انا كشخص انا هتحرى الدقه وانا بشتغل، انا او الناس الافراد بتوعي. انما انا رحت مثلا اقول لك قصه، الناس. بس اقول لك قصه. في واحد ساب الشغل وطرد من الشغل، عارف ليه؟ احنا طول عمرنا يعني لما يجيب اي واحد كده لسه قالب به كهرباء يقول لك السلكه الصفراء بالاخضر دي الارس. واحد قبل كده حمار خلاها هي الفرده الحيه، تمام، فتدخلها راح هو وصلها دي هي الارس. فاسمعني بس يا باشمهندس، راح واحد ركب جهاز معدني يا عم علي، مسكوا اتكهرب، مين اللي عمل الشغل ده؟ فلان مشوه. يقول انت ظلمت اللي وراك يا باشمهندس، انت بالكلام ده ممكن تقطع عيش ناس. انا احنا لا خلينا نمشي صح. الاحمر يا اخواننا موجب والاسود سالب، ده حاجه دوليه. احنا مش بنأسس. انا ما بكلمكش في تأسيس شغل، انا بكلمك انت أسست شغل. في واحد برضه عشان ما حدش لما يشوف الفيديو يقول يفتكر ان احنا لا في انا بكلمك ان الناس فرضا الناس عندك اشتغلت، واحد اشتغل وغلط، خلاص انت هتوحد وهتبقى عارف معرف الناس ان دي كذا. طب ما ينفعش تروح عند اللوحه وتقلب؟ ما انا بقول لك هتيجي عند اللوحه وتقلب بقى، لو بس تحط الموجب موجب والسالب سالب. بيحصل بقى مشاكل ايه؟ ممكن واحد يروح جاي اشتغل كده وتدارك الغلط اللي انا اقصده. انت اشتغلت، انت بتتكلم في لوب، اللوب فيها 127 نقطه، عمل له مثلا 30 40 نقطه الاحمر موجب والاسود سالب، وبعدين عمل 20 ثانيه غلط. احنا مش عايزين عايزينك تكمل على كده. طب انت عملت عكست، جيت بعد كده رحت جاي في 40 واحده تانيين رحت جاي عاكس، خليت الاسود موجب والاحمر سالب. لا ما ينفعش كده. انت لو حتى انت بدأت الاول الاسود هو الاسود موجب، كمل كمل والخطأ يتدارك مثلا عند اللوحه. ده اللي اقصده. حته بقى نون بولاريتي، مش معنى كده ان انا مره اخلي نون بولاريتي في ايه، في النقطتين دول بس. يعني انا دلوقتي عندي الاس اي والاس بي. نخش على الشغل على طول. نخش على الشغل. دي اللي هي النقطه الموجب البوزيتيف، والاس بي ممكن ترسمها هنا يعني ده الحساس وازاي هنوصله. يعني مثلا نرسم هنا مثلا اللوحه. طبعا احنا في عندنا بعض الانواع بيبقى ديتكتور في بوينت 1 و2 و3 و4، وفي بعض الديتكتور فيها 5. في 1 و2 و3 و4 و5 و6. احنا عندنا اتكلمنا ده في النظام اللي هو الايه الادريسبل. ادريسبل يبقى التوصيل بيه على، احنا نسينا نقول ده ادريسبل ولا قلنا الادريسبل معنون. يعني معنون. النظام فيه التوصيل بيبقى عاده على التوازي. يعني ايه؟ يعني انا خارج عندي من اللوحه كده، ادي اللوحه اللوبه ده ارسم اللوحه دي هنا كده لوب السلكتين طالعين من اللوحه دول وبوزيتيف ونيجاتيف. ده ايه؟ ده لوب ان. فطالع من دول انا هاخد بيبقى طرف هيجي على رقم 1 في بعض الانواع، مثلا انظمه رقم 1 وايه، وده رقم 3 واللي خارج منه رايح راجع من رقم خارج من 1 و3 ورايح على فين؟ راح فين؟ هيرجع تاني على اللوحه؟ هيرجع تاني على اللوحه. ادي الثلاثه هي النيجاتيف والواحد هو طب والباقي النقط دي ده توازي. باقي النقط دي بقى في بعض القواعد دي بتستخدم في الكونفنشنال، بيبقى البوزيتيف الدخول في الكونفنشنال عشان اقفل الحساس، عشان تقفل الحساس عشان نكمل اللي وراه. التوصيل على الكونفنشنال بيبقى عاده توالي. و4 و5 دي بتبقى ارث عن طريق الشيلد او جراوند. و4 دي بتبقى فيها اللي هي الريموت انديكيتور، لمبه البيان اللي بتطلع بره، فاكرها. دايما بتتاخد من 1 و4. تمام. اللي هي 1 حط عليها لمبه انديكيتور. ده في الكونفنشنال مش ده. والادريسبل كمان الادريسبل الكامل بتبقى امتى اركب في الادريسبل؟ لو انا عندي طبعا طبقا للكود، احنا عندنا في الاساسات التركيب ان عندي بيبقى فوق كل، لو في سقف فول سيلينج سقف مستعار زاد عن 70 سم او وصل ل 80 سم فبنركب فوق في الفراغات حساس.
فبالتالي انا مركب حساس فوق السقف، فاعرف ازاي اوصل له. انا عارف ان ده مثلا فوق السقف فوق اوضه كذا، اوضه فيها حساسين ثلاثه، فتحت كل حساس بيركب لمبه بيان يعني حتى لو ادرسها. يعني الادرسبل ممكن تعملوا لمبه بيان. طب ايه لازم انت ما انت عرفتها من اللوحه؟ لا انا عرفت دلوقتي الحساس الادرسبل عندنا فرضا وليكن اوضه وفيها 4 حساسات. اوضه واحده. اوضه واحده. ففيها 4 حساسات فوق السقف. طب متى ما بتبرمج فوق هكتب مثلا ابرمج اباف فول سيلينج فوق السقف. فما انا عندي 4 فوق السقف. فانه واحده انهي باكيه فوق السقف. مش هتعرف تعملها دي غير بلمبه. فلمبه البيان بتنزل من ده على ايه، تحت الفول سيلينج كده، تبقى على البلاطه واشرف. نيجي لنقطه بس الاس اي والاس بي عندنا هنا. احنا عندنا الاس اي والاس بي دول اللي هم زي نقطه 1 و3. يعني مثلا دي 1 ودي 3. الاس اي اهي، وادي اس بي. طب مش ممكن ترسم يعني بعد اذنك كده، دي ورقه ثانيه كده اهي. ادي اللوحه عندنا. لا يعني ارسم حساسين. ماشي طب لحظه. ارسم لي حساسين ورا بعض وارسم اللوحه. ادي اللوحه. ادي بوزيتيف نيجاتيف، ده اللوب اوت. وده لوب ان. ادي بوزيتيف ونيجاتيف. الديتكتور عندنا ارسم له الديتكتور. ايوه كده. في اس اي واس بي. واللي بعده بس انا شايف في 2 تاني نقطتين ما لهمش اي لازمه دول. لا في دول بتوع ريموت انديكيتور لمبه. دول اخدهم ريموت انديكيتور دول. وريني كده. بوزيتيف واي نيجاتيف. وريني كده. ريموت انديكيتور. شو اللي عليهم يا باشمهندس؟ اي بوزيتيف واي نيجاتيف. احط عليهم لمبه؟ على دول بتوصل على دول. اوصل على اللي هم دول، اللي هم فين؟ اقول لك فكرتي. اللي هم المسمارين دول. المسمارين دول. وادي حتى حضرتك تلاحظ كاتب لك ايه هنا؟ اي بوزيتيف واي نيجاتيف، ما كتبش هنا اس اي بوزيتيف واس بي نيجاتيف. الخارج هو المعدول، انما الداخل ده نو بلورتي. نون بلورتي بقى. اجي انا هناخد مثلا ادي بوينت، ادي البوزيتيف على ده على الاس اي، وخارج منها على ده على الاس اي، وادي الداخل السالب على الاس بي، وخارج على الاس بي. عادي احنا ممكن نخلي الاس اي يبقى بوزيتيف. خلاص احنا تجاوزنا هذه النقطه. بس ما ينفعش نمشي مره ده اس اي ومره ده خلاص تجاوزناها. بس الصح يمشي صح. دي المقصود. مساله الصح يمشي صح دي المقصوده هنا. في ده نظام يعني عنده تقنيه عاليه شويه، فبيتيح لك فرصه ما بيبصش لحته البولاريتي. بس ما ينفعش ان انت ايه مره خلي ده بوزيتيف ومره ده نيجاتيف، مره ده بوزيتيف ومره ده نيجاتيف. ما ينفعش. عارف ليه؟ يعني عشان خاطر ما يحصلش عندنا شورت سيركت او حاجه. لا انا ممكن اخمن من عندي. اقول بس اقفل اللوب بعد كده. اقفل اللوب. ادي اللوب كده تمام. الله ينور عليك. بص كده يا شمس، يعني سيبني اجتهد من نفسي. ولو كان كلامي صح قول لي. ونفترض ده ضرب وده ليه رقم مثلا، ليه رقم زي الاي بي كده صح؟ مش زي الاي بي تمام. انت مش بتبرمج ده زي اي بي. هو مش اي بي بس زي اي بي. مش بتبرمج الحاجات دي. وده مسميه مثلا المغسله، المطبخ، وبيكتب لك على الشاشه هنا صح؟ تمام. ده لما بيحس ان حصل في حريقه بيعمل ايه؟ بيبعد. عارف السكتين دول في حاجه اسمها ايسكيرسي باص، تسمع عنها درستها في الكليه طبعا. اكيد. درستها. بيبعت الداتا يرجعها تاني على نفس الكهرباء، على نفس الكابل. الداتا طالعه هنا ليها بلورتي، تتعكس هنا، يتلخبط. انما لما يكون الداتا كلها ماشيه في السيريال واحد، يعني انت فاهم، انت هتوصل صح. انت ده زي الداتا باص. جربت الداتا باص الله، مره جاني كده مره جاني كده. بس هي ما بتسمحلكش بكده من الاول. يعني انت لما بتركب والبولاريتي معكوس وعكست البولاريتي في اكتر من واحده. لا انا قصدي ايه، بص يعني الداتا طالعه هنا، المفروض تمشي هنا. تمام. لا رحت تيجي قلبتها، راحت نقلت الناحيه دي ودي اتنقلت الناحيه دي. هو ده بيعمل كده طول الوقت. الانالوج ده يبعت رسائل اللوحه واللوحه. ايوه يشيكوا على بعض. بتشيك عليه طول الوقت. فهي انت من اول بدايه التركيب لو حصلت المشكله بتاعه العكس دي ما بتديك اللوحه، بتديك اعطال. فانت بتتراكم من الاول يعني. تمام. يعني هو كده اللوب يا هندسه. اللوب مقفول لغايه كام واحده؟ 127 في النظام ده. فيها انظمه 128، فيها انظمه 232 على حسب كل منظومه يعني كل براند. اشكرك جدا على المعلومات القيمه دي يا باشمهندس.